السلام عليكم. من بعد ما شفنا كيفاش نقدروا ناخذوا لي تيتر ديال لي بوست، دونك لي جوب تايتلز. دابا بقى لينا كيفاش نقدروا ناخذوا لا سورس ديال هاد لي جوب، باش الا كنت انا بغيت ندير بوستولي اون اوفر مثلا، كيكون عندي لو ليان ديال لاباج فين منين جبت هاد لو بوست ولا منين جبت هاد لوفر هادي. يعني في هاد اللينك هادي اوليو باش يكون عندي تير، هاد لي تيري هنايا غنديروا واحد لو ليان اللي غيدينا لاباج اللي غنشوفو فيها بلوس دو ديتاي على لو بوست و دي زانفورماسيون مثلا على كومون بوستولي ايتترا. داكوغ، دونك هاد لو ليان هذا كيفاش غنديرو جبدوه كيما درنا هنايا بالنسبه لهادي. استعملنا دونك HTML agility pack باش نقدروا نريكوبيريو لو هاد ال H1، c'est-à-dire هاد لو تيتر هذا تايتل. غنديرو لا ميم شوز بالنسبه لو ليان، ونجبدو منو لاتريبيو ديالو اللي هو الاشريف. اشريف c'est-à-dire le lien vers هذيك لاباج. alors commençons tout d'abord par quoi. دونك اول حاجه غتكون عندنا سي كو غيكون عندنا واحد لو، غنقدروا نزيدو دونك كيما عندنا في لو موديل ديجا عندنا واحد اللينك بروبريتي لينك اللي غادي نعمروها بلو ليان vers هذاك لو بوست. On va commencer par définir la chaîne de caractères string link. Une chaîne de caractères اللي غيكون عندها les mêmes données, c'est-à-dire les mêmes éléments ديال بحال كيما جبدنا لو A، كيما جبدنا داك plutôt le H1 pardon، c'est-à-dire le titre. Donc la même chose غنديروها بالنسبة لهادي. donc item child node 1 child node 3 1 1 child 1. وهنايا اوليو باش ناخد الانر تكست ما ناخدش الانر تكست، غنحاول ناخد لو لاتريبيو. دونك get attribute value اللي هو اشرف. دونك غناخد هاد الاشرف ديالنا اللي هو لو ليان فيغ هذاك لو بوست ولا فيغ هذاك لو جوب. داكوغ، دونك سي سكون ا في. دونك دزنا élément par élément de la même manière كيما استعملنا كيما خدينا التايتل خدينا اللينك، مشينا élément par élément بلي نو فيس ديال هذاك ليليمون ايتم حتى وصلنا لهذاك لو ا. غادير هنايا سي اون ريفيان لهادي غنلقاوهم. دونك بدينا من لو نو اللي هو لو ال اي، بقينا كندخلو لي فيس ديال شاك اليمون. ملي وصلنا هذا زدنا دخلنا لاش 2، دخلنا زدنا وحده على الاش 2 اللي هي الا. دونك في لو ا كيسكون ا في في لو ا اون فا بروندر هاد لاتريبيو اللي هو لو href. ما غناخدوش الانر تكست باسكو ما بغيناش ناخدو لا شين كاركتير اللي كاينه، مي بلوتو بغينا ناخدو لو ليان هنايا. دونك اون فا فيغ ان تيست. هنا نديرو واحد البريك بوينت هنايا ونتيستيو شنو غيعطينا، شنو غترجع لنا هاد لو تريتمون هاد الفور اتش. دونك هاد لو ليان هذا رابليفو كو الا كنا غنستعملو هاد ان ليان، دونك شنو غنستعملو كوم اليمون غنتبازاو على لاتريبيو href. مثلا كون كانت عندنا اون ايماج غنستعملو لاتريبيوت سورس src et ainsi de suite. دونك تنتبازاو على دي باليز h1 a div etc. نقدروا نتبازاو على لي كلاس اي دي لي كلاس اللي عندنا، كلاس نيم باردون، ونقدروا نتبازاو على لي زاتريبيو. الوغ هادي كيسكي نوزا غوتورني شنو رجعت لينا؟ هي رجعت لينا ان ليان سلاش اوفر اتسيتيرا اوفر امبلوا دوت اتش تي ام ال، يعني اون باج اتش تي ام ال اللي عندنا لو ليان ديالها. حاجه وحده اللي بقات لينا هنا خصنا نزيدو سي كو اون دوا كونكاتيني، غنلصقو هاد لو ليان هذا غنلصقوه مع لو ليان دوريجين اللي هو www.requise.com. داكوغ، دونك غنحاولو نابليكيوه هنايا. الوغ جو كوبي هاد لو ليان هذا غير هاد لابارتي.
on concatène. Donc, bien sûr, la concaténation se fait, s'écharpe par le place. ونمشيو دابا on va vers la vue. La vue, شنو غنديرو في la vue? La vue, هنايا au lieu باش نافيشي لي تيغي نافيشي هذيك لا سورس الاشريف باردون. الاشريف باش نقدر نافيشيه سو فورم دو ليان كليكابل نستعملو لا باليس ا. في هاد لا باليس ا مثلا on va l'appeler نسميوها détail, c'est-à-dire si on veut plus de détails على le poste نقدروا نكونسلتيو هذيك لا باج correspondante. في لي زاتريبيو غنعطيوه الاشريف ديالو. الاشريف شنو هو؟ ني اوتر كو هذاك اللينك اللي دوزنا في البارامتر دونك دوت لينك. داكوغ دونك هادي سي لا ميثود par laquelle نقدروا نافيشيو لي زانفورماسيون على هادوك لي جوب اللي عندنا. الوغ نتسناو لو شارجمون ديال هاد لا فوالا. عندنا لي ديتاي هنايا بور شاك اليمون. دونك الا خدينا هذا مثلا كليك باردون جي اوبليي هنايا نسيت. هنايا on a fait petite erreur, c'est que ما افكتيناش اللين لهداك لينك. دونك خصنا نزيدو هنا لاتريبي لينك reçoit هاد لا فالور لينك كنا ريكوبيري هنايا. ديكو ملي كنكليكيو ما كيعطيش شي سورس باسكو غيكون نول. دونك دابا نحاولو نعاودو لو تيست ديالنا. دونك شنو درنا؟ خدينا واحد اللين. دونك مشينا دابا عرفنا لا ميثود كيفاش نقدروا نريكوبيري واحد لا باليس. دونك ملي كنمشيو لا باليس كونسيرني في هذيك لا باليس نقدروا ناخذوا لي بروبريتي او لا لي زاتريبيو ديالها. دونك خدينا مثلا هنايا بالنسبه لهذه خدينا الانر تكست او الانر HTML. وفي هذه خدينا puisqu'il s'agit d'un lien غناخدو اشرف. دونك باسكو ناخدوه من ان لا ان بوطون. داكوغ انسي دونك الا خدينا هذه مثلا كليك دغوا نديرو ها هو يعطينا لو لين فيغ هذيك لا باج ديال هذاك لو بوست. داكوغ اي انسي دو سويت. دونك لا ميم شوز درناها بور لونسومبل ديال لي زيليمون. داكوغ دونك هذا en ce qui concerne la récupération ديال واحد le lien à partir d'une liste اللي عندنا في une page HTML.